Donc السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ ça va؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي الصحة جيدة ان شاء الله. Donc الاخوان، اليوم ان شاء الله بلا شك غادي تكونوا عارفين هاد القصة ديال هذيك الزوجة اللي قتلت الراجل ديالها في تطوان، يعني راه دايرة boom في مواقع التواصل الاجتماعي. انا اللي ماشي تفهم ليا، جاتني bizarre bizarre هاد القضية هادي، يعني ما يتقبلهاش العقل صراحه. وراه قال لك الروح عزيزه عند الله. قال لك اسيدي هاد الزوجة هادي كتسكن في مارتيل، او بالضبط في واحد الحي تيقول لي حي الواد المالح. هاد الزوجة هادي كانت مزوجه بهذاك الراجل ديالها لمدة 33 عام. واش وقع شي مشكل بيناتهم ولا ما نقدرش نقول لكم علاش قتلاتو. اللي نقدر نقول لكم ان هي صفات عليه، يعني قتلاتو ودفناتو في البير فين كاين واحد الكراج في نفس الدار فين ساكنة هي. ودابا imaginez معايا الاخوان، دابا imagine، تخيل معايا انت واحد الانسان اللي كتقتلو وكتدفنو في البير فين كاين الكراج، وكتعيش في هذيك الدار normal، يعني عادي، كتنعس عادي، ما كيأنبك ضميرك، ما كتوقف عليك هذيك الروح في الليل، ما كتقول انا راه عايش مع واحد الجثة اللي كاينه هي لتحت وانا ساكن الفوق. يعني راه بزاف بزاف هادشي الاخر. هادشي اخويا حنا كنا كنشوفوه غير في الافلام وكنشوفوه في السيريات وفي المسلسلات الامريكيه، يعني هادشي راه خيال علمي، حتى ولينا كنشوفوه حنايا يعني في هاد البلاد السعيدة هادي اللي هو المغرب. عرفتي شنو هي تقتل واحد وتعيش معاه في الدار فين مدفون هو وتنعس؟ انا راه الاخر، والله حتى الاخر تحرص، حتى انا راه نحط راسي على المخدة ما يجينيش النعاس اصاحبي. ناري على plan كي داير، واو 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 واو. وباش كملاتها وجملاتها هاد الانسة هادي، هاد المدام اللي راه كانت مدام دابا راه ولات انسه، مشات عند هذيك دوزيم، لالاهم دوزيم، بهذاك داك الروبورتاج ديال سميتو هذاك البرنامج ديال مختفون، ودارت واحد الروبورتاج وقالت لهم انا راه تنقلب على راجلي، واللي لقاه ولا اللي شافو يتواصل في هاد النمرة ولا يصوني على دوزيم. راه يعني هذيك السيدة راه صراحة راه عندها ديك شي سميتو، عندها شي داك façade واش كيقولوا ليه، عندها انفصام الشخصية هذيك بزاف. عرفتي كتهضر في هذاك البرنامج، داروا معها واحد ال interview وكتهضر بواحد الثقة في النفس، واحد البرودة، يعني السيدة بحال واثقة في نفسها. انا تشوكيت ملي شفت هذاك الفيديو، تشوكيت صراحة. كتهضر يعني بواحد ال façon في شكل، كتهضر واثقة في نفسها وبحال ما واقع والو، مبرده. كتقول لهم راه اختفى دابا، تقول لهم راه اختفى دابا شي سيمانه هادي، وكان في الدار جالس ما عليه ما بيه، حتى جا عنده واحد الراجل صونا في الدار، هبط عنده، جا عنده واحد الراجل بالطوموبيل صونا في الدار، جا عنده، هبط عنده، مشى وما بقاش جاو. وكتسول فيها هذيك اللي درت معاها الروبورتاج، هذه اختنا في دوزين، قالت لها هذا الراجل هذا واش كيعرفو ولا ما كيعرفوش؟ قالت لها هي راه كيجيو عنده رجال بزاف بالطوموبيلات وما نقدرش نقول لك انايا كدا من هنا وداتي. علاش حيت هي دابا هي داكشي قارية، يعني كتهضر داكشي بحال. ونسيت الاخوان ما قلت لكمش بانه الشقيق ديالها خوها هو اللي عاونها باش قتلت هذاك السيد، باش قتلت الزوج ديالها خوها. وعلى ما اظن حيت انا قريت على هذا الخبر شوية، قال لك السيدي الابنه ديالها بعد ما اختفى هذاك الاب ديالها بواحد الشهر انتحرات سيدي. قال لك شربت الدواء ديال هذاك، الدواء ديال الفار، الدواء ديال الفيران، وانتحرت الابنه ديالها هذه. وشكون سيدي اللي فضح هاد الجريمة البشعة ديالها؟ فضحها. الزوج ديال الابنه ديالها هو اللي فضح هذه الجريمة هذه بعد ما انتحرت الابنه ديالها. الزوج ديالها هو اللي فضح هاد المجرمة هذه اللي قتلت الزوج ديالها. ودابا imaginez معايا الاخوان هادشي هذا اللي كنقول لكم دابا، هاد الزوجة اللي قتلت الابنه ديال اللي قتلت الزوج ديالها وقع في 2012، يعني بحال 11 سنة دابا باش واقع. وباش تعرفوا الروح عزيزه عند الله سبحان الله العظيم، هاد الخبار هادي ما تفكوا الخيوط ديالها وبانت الحقيقة حتى البارح في العشيه. البارح في العشية عاد باش السلطات المحلية لقاو داك الرفات وداك داكشي اللي بقى من ديك الجثة ديال هذاك السيد، هذاك الزوج ديال هذيك، لقاوه مدفون في هذاك البير اللي في الكراج فين كانت ساكنة هي. وكما قلت لكم، الزوج ديال الابنه ديالها اللي انتحرت هو اللي مشى اللي دار شكاية عند سميتو في la brigade عند السلطات، وجاو قلبوا وفعلا لقاو الرفات ديال هذاك الزوج ديالها، ولقاو يعني دوك العظام وداك الشيء كيبقى. ويعني الخوت الخبار شوية دايرة صراحة قاصحة شويه، يعني ما عرفتش واش انسانه هادي ولا حيوان ولا ما عرفت شنو هادي كاع. يعني شنو تقتلي واحد الانسان وتعيشي ويعني هو معاك في الدار وتنعسي مرتاحة زعما ما واقع والو، وتمشي المختفون باش تضلي السلطات وتضلي زعما بتغطي على هذيك ال plan، بتغطي عليه وتمشي سميتو ل deuxième وكذا وديري تقول لهم راه اختفى ودنوا اللي عنده شي نمره يصوني. هادي خطر، هادي مجرمه، خصها يدوزوها في شي série ديال الميريكان ولا خطر. هادي الاخر راه تكونوا تتفرجوا في فيديوهات بزاف الاخوان ديال هاد ختنا هادي اللي وقع مع هاد ال plan هذا الاخر. c'est grave صراحة هادشي بزاف. انا بعدا ملي تفرجت وشفت الفيديو جاني داكشي بزاف، الخيال العلمي، والله الا الخيال العلمي وحق الرب. وسير انت سيدي، سير انت شد النمرة من عند deuxième وقلب ليها على راجلها. سير شد انت هذيك النمرة اللي حاطها هي في deuxième وقلب معاها على راجلها. هاد البلاد عندنا والله فهمت السطا وحق الرب، فهمت السطا مع هاد القوم هادو. الله يدير شي تاويل الخير وصافي وحق الله. هادشي اللي باين، اما راه كاينه شي حاجة ما بايناش، شي راهي شوية بزاف، شي حاجة كتوقع راه الاخر والله العظيم. ايوا واش غنقول لكم الاخوان، الله يدير شي تاويل تاع الخير وصافي وحق الله. ما راه هادشي بزاف صراحة، الله يدير شي تاويل تاع الخير وصافي. المهم الاخوان هذا هو الخبر اللي كنت نقول لكم، خفيف ظريف داكشي. تهلاو ليا في روسكم وما تنساوش like الفيديو، وتحياتي لكم. تهلاو في روسكم الاخوان.